رياضة الشارع والرياضة التنافسية. أنا بشكركم جميعا، وأكيد مديرية الشباب والرياضة في مطروح والعالمين كل الشكر والتقدير الشباب اللي موجودين، فبشكركم جدا يعني. أنا سعيد جدا النهارده بوجودي مع كابتن الشباب الجميل، ورياضة من الرياضات الفريدة الحقيقة اللي أنا انبهرت بمجموعة الألعاب الرائعة دي، واللي يمكن الفضل بعد ربنا يرجع لمعالي وزير الشباب والرياضة.